السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة. النهاردة هنتكلم عن الجيم ويك بريمير ليج 2. هنتكلم على ماتش ليفربول وساوثهامبتون وماتش سبيرز ومانشستر سيتي. هبتدي بأول ماتش اللي هو ليفربول وساوثهامبتون عشان نتلعب الأول. زي ما انتم شايفين جنبي على الشاشة كده، كلوب غير شوية في التشكيلة اللي لعبت قدام تشيلسي. بدأ بأرنولد ناحية اليمين بدل جوميز عمل ماتش سيء جدا قدام تشيلسي، فكويس إن أرنولد ابتدى. بس أرنولد عنده مستوى أعلى بكتير من كده. النهاردة ما عجبنيش الحقيقة. وبدأ بتشامبرلين مكان هندرسون هنا، بدل ما بدأ بتشامبرلين على الشمال آخر مرة قدام تشيلسي جابه في مكانه الأصلي اللي كان بيلعب فيه مع ليفربول على اليمين. تشامبرلين أدى أداء كويس وفي نفس الوقت لعب دقائق كتير، وده كويس للفتنس بتاعه لأنه هو لسه طبعا راجع من رباط الصليب. وبدأ بواينالدم هنا مكان فابينيو، لأنه فابينيو لعب ال 120 دقيقة وأكيد تعب. اللي حصل النهارده مع ليفربول كان طبيعي جدا، لأنه ليفربول لعب 120 دقيقة في 90 دقيقة في 120 دقيقة، فطبيعي الإرهاق كان يجي للعيبة. وطبعا الطريقه اللي لعب بيها ساوثهامبتون تعبتهم جدا. ساوثهامبتون لعب ب 3-5-2، بس كان في الشوط الاول عنده فيري هاي بريسنج، كان بيضغط على ليفربول في منطقته كتير جدا. فده كان مخلي لعيبه ليفربول مش مستريحه، مش عارفين يلعبوا الكره على الارض، لانه ليفربول بتحب تلعب الكره على الارض كتير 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 وتحضر كتير. وفي نفس الوقت كانوا بيخلوهم يلعبوا الكور الطويله، وده كان بيخلي الميس باس عالي جدا عند ليفربول. فعشان كده ما كانش فيه خطوره عاليه جدا في الشوط الاول من ليفربول على ساوثهامبتون. ادريان عمل ماتش كويس، لكن المشكله بتاعت ادريان ان هو بيحاول يلعب من ورا كتير وهو ما بيعرفش. فانا شايف ان يعني كلوب محتاج يقول له يبتدي يطوح الكوره يبقى زي الاجوان التقليديه، لانه هو بيغلط كتير وده ممكن يعمل لهم مشاكل كبيره جدا. جينا بقى في اخر الشوط الاول ماني جاب جون حلو جدا من حل فردي، وده الحاجه اللي خلت الماتش يتفتح بعد كده، لانه الماتش كان متقفل وليفربول ما عندوش فرص. فده اللي بيوري اللعيب الهاي كلاس. ماني حط جون عالمي الحقيقه وعجبني جدا. نيجي بقى على الشوط الثاني ساوثهامبتون، لعيبه ساوثهامبتون تعبت من كتر البريشر العالي اللي كانوا بيعملوه في الشوط الاولاني. فبداوا يبقوا مور كومباكت. جم كده بدل ما كانوا كلهم هاي بريسنج بداوا يرجعوا في مناطقهم كده. بدأ كله يرجع في مناطقه وادمز بيرجع وريدموند بس اللي كان ساعات بيتقدم لانه هو سريع. الشوط الثاني ما كانش فيه حاجات كتير غير الغلطه السخيفه من ادريان. انت عمال بتغلط فخلاص ما تجربهاش تاني. العب الطويله وخلاص، ريح نفسك. فيعني يا ريت ادريان ما يعملهاش تاني. قصدي سعادتك ان الحمار بيفهم احسن مني. والله انت ادرى، واللي على راسه بطه هيحس بيها. اهم حاجه في الماتش ان ليفربول ورى ان هو بيقدر يكسب في اسوأ حالاته. ال3 بوينتس النهارده كانت مهمه جدا، خصوصا بعد ما السيتي تعادل. ودي دي النقط اللي بتفرق بعد كده في اخر السيزون. بس وماني كان مان اوف ذا ماتش، وان شاء الله ليفربول يتحسن في الادوار اللي جايه. نيجي بقى الماتش الثاني وهو ماتش مانشستر سيتي وتوتنهام. جنبي التشكيله بتاعتها هي على الشاشه. ابتدى بتشكيله مقفل فيها العمق جدا، عنده اريكسن ولاميلا تحت كين، وهنا ندومبيلي وسيسوكو بيقفلوا على اليمين والشمال، ووينكس بيقفل هنا قدام المدافعين. ده هو بيحاول يقفل قدام مانشستر سيتي، لان مانشستر سيتي كلهم اساسا لعيبه خط وسط، فبيحاول يقفل الثرو باسز اللي في العمق. نيجي بقى على تشكيله مانشستر سيتي. هو ما فيهاش اختلاف قوي، غير ان برناردو سيلفا ابتدى مكان محرز بدل الماتش اللي فات. طبعا اعلى لعيب في الماتش ده كان دي بروين. قعد معظم الموسم اللي فات مصاب، رجع النهارده بيدي هدايا بقى، بيدي ستيرلينج شويه، يدي اجويرو شويه، بيدي برناردو سيلفا. شفناه كرة لعبها بالمقاس لستيرلينج على دماغه اللي حطها في الجون الاولاني، والثانيه لعبها بكيرف عالي جدا حطها اجويرو وكانت جميله جدا. وبقى ادى كذا كرة لستيرلينج وادى كذا كرة لبرناردو سيلفا وشاط كذا كرة هو جرب. والنهارده دي بروين كان عامل اداء عالي جدا. برضو رودري فرق معاهم جدا. فرناندينيو كبر وفرناندينيو ما بقاش قادر زي السنه اللي فاتت. رودري بيغطي في الحته دي كلها لوحده، وفي نفس الوقت زي كل لعيبه مانشستر سيتي بساطته كويسه جدا، فبيقطع الكوره وبيلعب لجوندوجان وبيلعب لدي بروين وبيقسم اللعب كويس جدا. توتنهام جاب جون كان غلطه سخيفه جدا من ادرسون. جابوا لاميلا، حصل كاونتر اتاك، لاميلا راح ادرسون كان المفروض بدل ما يبقى واقف في نص الجون. هو يعني ممكن لسه ما دخلش في اجواء الموسم، ممكن لسه ما ظبطش
فإيدرسون دخل فيه جون سخيف جدا، ما كانش واقف في نص الجون، فيعني لاميلا حتى ما شاطش، لاميلا بصاها في جنب الجون ودخل. دخلنا في الشوط الثاني وفضلوا برضو تشكيلتين تقريبا زي ما هما وبيلعبوا بنفس الطريقه. بوتشيتينو بيقفل في العمق وجوارديولا بيلعب ال4-3-3 بتاعت مانشستر سيتي اللي محدش بيقدر يعني يعمل قدامها حاجه في البريمير ليج. بعد كده جينا للراجل البركه اللي نزله بوتشيتينو، الراجل لوكاس مورا اللي نزل مكان لاميلا، نزل لوكاس هنا، وبسم الله ما شاء الله يعني حوالي نص دقيقه نزل لوكاس قام حط لهم الجول. مش محتاجه حاجه يعني. لوكاس حط الجون على طول بعد الكورنر. بيفكرني كده باوريجي بتاع ليفربول، هما الاثنين كده فيهم حاجه جميله. بس والماتش قعد مكمل لغايه في اخر الماتش خالص. هنا كان جيسوس نزل مكان اجويرو وحط كوره في الاخر خالص اتمنعت بسبب الفار. هنا السؤال، الفار الجون اتمنع مظبوط، كانت هاند بول على بورت فما اتحسبتش. بس مانشستر سيتي اتظلم لانه في اول ماتش خالص كان في كورنر، رودري كان هنا واتمسك، جابوا من تحت واحد من لعيبه توتنهام والفار ما اتكلمش في حاجه. فانا شايف ان الفار كان ظالم جدا في الماتش ده. يعني مانشستر سيتي كان ليها بينالتي ما اتحسبتش، وبعد كده جابت جون في اخر دقيقه وبرده ما اتحسبتش. فانا شايف ان قوانين الفار في انجلترا محتاجه تتغير شويه، ان هي لو في حاجه اتشافت والحكم ما شافهاش يحسبوها، لانه انا كنت سامع المعلقين بيقولوا الفار في انجلترا بيتعمل بس لو الحكم طلب الاعاده. فانا شايف ان هو المفروض ما يحصلش كده. نيجي بقى لنهايه الحلقه، احب اعرف منكم انتوا شايفين مانشستر سيتي هيقدر يكسب الدوري ولا لا السنه دي؟ مع انه تعادل النهارده، انا لسه شايف ان هو المرشح الاول ان هو يكسب الدوري. النهارده مانشستر سيتي عمل ماتش عالي جدا لكن اتظلم بسبب الفار. وان شاء الله نشوفكم في الحلقه الجايه.